السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي عالم فادية. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نبارطاجي معكم غوسيت ديال الكاطو، ان كاطو بوغ العيد ان شاء الله، حلوه للعيد. وواحد الحلوه راه كتجي ما نقولش لكم بنينه بزاف وزوينه حتى في الشكل ديالها وسهله تري فاسيل رياليزي، يعني ما محتاجاش منا نبقاو واقفين في الكوزينه بزاف. وسختو المذاق ديالها كتجي بنينه بنينه وهشه كتذوب في الفم كما شفتوا، يعني كتضغطوا عليها كتفرتت حيت مخدومه غير بالمايزينا. غندوزو دابا المقادير. الوغ لي زانغريديون غادي نحتاجو ان فيغ دو سكر غلاس، كاس ديال السكر غلاسي، 4 جون دوف، 4 ديال صفار البيض. ونورمالمون الا كان البيض عندكم كبير ديروا غير 3 جون دوف، غير 3 صفار البيض. من بعد غنخلي لكم لي زانغريديون عربي اون فرونسي دون لا ديسكريبسيون دو لا فيديو. غنحتاجو 250 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، 250 غرام دو بور تمبيراتور امبيونت، 400 غرام دو مايزينا، 400 غرام ديال النشا، ومعلقه كبيره ديال خميره الحلويات، اون كويير سوب دو لا لوفر شيميك. صافي هادو هما لي زانغريديون اللي غنحتاجوهم. دابور اون فا ترافايي بيان لو بور اي لو سكر غلاس. غنخدمو مزيان الزبده والسكر غلاسي كما العاده، كنخدموهم حتى كيولوا على شكل بوماد. الوغ كما العاده يعني خاص دائما تكون عندكم الزبده بحراره المطبخ، يعني لو بور elle doit être au température ambiante pour faciliter un peu le travail avec le sucre، باش تسهل علينا الخدمه. كنزيد من بعد دوك 4 ديال صفار البيض، 4 جون دوف. كما قلت لكم الا كان عندكم البيض كبير ديروا غير 3، انا درت هنا 4 حيت البيض كان عندي صغير. صافي من بعد ما غادي نخدم هاد لي 3 زانغريديون مزيان، هاد 3 المكونات. دابا غادي نزيد عليهم شويه ديال المايزينا، وكنزيد عليها هذاك المعلقه كبيره ديال خميره الحلويات. Ensuite, je rajoute un peu de maïzena et ensuite je rajoute une cuillère à soupe de la levure chimique. Et après, je travaille la pâte juste avec les bouts des doigts، يعني ما كندلكوهاش بزاف، ما كنخدموهاش بزاف، وكنبقاو هكا كنحاولوا ندخلوا هذيك 400 غرام ديال المايزينا في وسط هذا الخليط. الوغ لا مايزينا اون راجوت بوتي ا بوتي اون 3 4 بارتي، يعني كنزيدوا المايزينا ديك النشا على 3 حتى 4 ديال الدفعات، ما كنديروهاش دينكو، كنديروهاش ضربه واحده، كنبقاو نحاولوا ندخلوها في وسط هذاك الخليط ديالنا بشويه بشويه. صافي حتى كنكملوا هذيك 400 غرام. ناري على روينه درتها انايا هنا حيت مني جيت نجمع طارت ليا المايزينا في الجناب. الوغ المهم من بعد ما كنخدم لاباط ديالي هكا كنحاول غير كنجمعها، غادي تشوفوا غتعجبكم بزاف هاد العجينه في الخدمه، ساهله وكتجي زوينه غتعجبكم بزاف. شوفوا كيفاش كتكون، يعني من حد ما كتكونش كتلصق، elle ne se colle pas et en même temps souple et facile, vraiment très facile à travailler. صافي من بعد ما كنجمعوها غادي ندوزو دابا نديروها على شكل ديبول او اشكال غريبه. كناخذوا واحد المول او صني كنديروا فيه البابي كويسون، وغادي نبداو دابا كنشكلوها على شكل ديبول، يا اما كديروا على شكل كويرات، يا اما كتضغطوا عليها هكا وكديروا على شكل غريبه بهذا الشكل هذا. vous avez le choix soit de la mettre comme voilà façon des boules ou bien façon des غريبة comme ça, comme des gâteaux traditionnels qu'on prépare. عندكم كما قلت لكم الاختيار. le plus important de laisser l'espace، يعني entre chaque gâteau ما بين كل حلوة وحلوة خاصكم تخليو واحد ليسباس، يعني واحد الخويه او مسافه ما بين، حيت فيها الخميره ديال الحلوى، ومني غتدخل الفران راكم عارفين غتشقق وغادي يزيد الحجم ديالها غادي يكبر. صافي من بعد ما كنكملهم كاملين، غير هنا بغيت نوريكم يعني الا بغيتو ديروهم على شكل ديبول ما تضغطوش عليه، يعني ما توركوش عليهم على شكل غريبه، ممكن كيجي الشكل ديالهم زوين بزاف حيت راه كتسيح شويه وكتكبر في الفران كتزيد الحجم ديالها. صافي من بعد ما غادي نكمل غادي نديرهم في درجه الحراره 180 دوغري دون لو فور. درجه الحراره كتكون على 180 درجه، يعني تكون شويه متوسطه ما تكونش مجهده. صافي حتى كيولي الشكل ديالها هكا، ما تخليوهاش طيب بزاف حتى تحرق، او يعني حتى تولي اللون ديالها مارون ولا كيكون غير دوغي ذهبي هكا كتحبسوا. والنصيحه اللي غادي نعطيكم faut pas la toucher juste après la faire sortir de four، يعني مني تخرجوها من الفران ما تقربوش ليها لان غادي تفرتت لكم. وكما قلت لكم خليو ليسباس، شفتوا هنا خليو ليسباس، خليو الخويه ما بين حلوه وحلوه، سينو راهم غادي يتلاصقوا لكم. صافي هنايا من بعد ما طابو غادي نخليهم يبردوا مزيان مزيان quelques heures. il faut les laisser voilà tranquille، il faut pas les toucher de suite باسكو مخدومين بالمايزينا راه غادي يتفرتوا لكم الا توشيتوهم دو سويت. وغندوز من بعد باش نزوقهم pour les faire décorer. غادي نحتاج شوكولا بلون، شوكولا ولي ou bien شوكولا نوار et des gaufrettes.
فوالا غادي نحتاج غوفريت بسافور كاكاو، كاينه اللي فيها الكاكاو وفيها كاينه اللي فيها سافور فاني. هذاك الشيء كيبقى اختيار ديالكم، لو شوا واشنو عندكم موجود في الدار. الوغ من بعد ما دوبت الشوكولا بلون في حمام مريم او في بان ماري كما شفتوا، كنزيد عليها شويه ديال الزيت، جو راجوت ان بو دو لويل باش تطلق ليا وتجيني سهله في الخدمه. وغادي ناخذ الكوفريت اللي فيهم سافور فاني. هاد الحلوه هذه راه ممكن تخدموا غير الشوكولا بلون، يعني ماشي ضروري ديروا شوكولا نوار ولا شوكولا ولي وهذا، غير الشوكولاط الابيض والكوفريت اللي موجود عندكم. انا ما كانتش عندي بزاف ديال الشوكولا بلون وبغيتها باش تجيني هكا يعني يجيني الطبسي هكا منوع. من بعد ما كنكرازيو مزيان كنفرتو هذيك لي كوفريت كيوليو عندنا بهذا الشكل هذا اوميات. كندوز دابا شوفوا الطريقه، انا كنخدم هكا، كندوزها في وسط الشوكولا، كنهزها بالمعلقه وكنحاول نحيد هذاك الشيء اللي عندي زايد بالفورشيت، وكنخلي واحد الفورشيت نقيه غير باش نهزها نخدم بها في الكوفريت. فوالا كما كتشوفوا يعني بلا كويير. ensuite جيتيليز الفورشيت اي جونليف كاع داكشي اللي عندي زايد، يعني كاع داك الشوكولا اللي كتكون زايده كنحاول نحيدها وكندوزها صافي في الكوفريت. وها هي موجوده دابا. هذه هي الاخرى صافي، حيت قلت لكم جافي با بوكو دو شوكولا بلون وبغيت حتى بعدا باش ننوع الطبسي ديالي يجي شويه مخلط. صافي من بعد ما كملت الشوكولاط الابيض وخدمتها كامله، غادي ندوز دابا باش نخدم بالشوكولا اولي. ولادي ما كيبغوش بزاف الشوكولا نوار، خدمت بالشوكولا اولي وعندكم الاختيار، فوزافي لو شوا كما قلت لكم. صافي دابا غادي ندوبها حتى هي بنفس الطريقه على طريقه بان ماري، وكنزيد عليها الزيت. ومن بعد هنا غادي نزيد لي غوفريت سافور كاكاو كما شفتوا. صافي دوبت الشوكولا ديالي، زدت عليها الزيت، جو راجوت توجور ان بو دو لويل سور لو شوكولا اي ابري انsuite فرتت كما شفتوا الغوفريت، درتهم اوميات لي غوفريت سافور كاكاو. وكنعاون ضروري بواحد الفورشيت à l'aide d'une fourchette, j'essaie d'enlever tout ce qu'il y a en plus sur les gâteaux au niveau de chocolat. Il faut pas avoir beaucoup, يعني ما خصناش نكون عندنا بزاف ديال الشوكولات بلا ما نضيعوا وبلا ما تجيكم عامره بزاف بالشوكولات. ناري خشيتها لكم في عينيكم هاد الحلوه سمحوا لي. الوغ صافي من بعد ما كنوجدوها كنحاول نحطها هكا في واحد الصني حتى هو كيكون فيه البابي كويسون، وكنكمل نفس الطريقه حتى كنوجد الحلوه ديالي كامله. وشفتوا راه خرجت ليا تبارك الله 3 ديال السنوات، انا ما حسبتش ولكن ما شاء الله كتخرج بزاف هاد الكميه هادي. صافي غادي نخليها غير تشد راسها شويه في الثلاجه ولا في شي بلاصه شويه بارده، ومن بعد غادي نديرها في ليكيسات او في الكويغطات وغنوريكم الشكل النهائي. كيكون هذا هو الشكل ديالها. ما نقولش لكم البنه ديالها هاد الحلوه هادي راني ضايقاها واكلها عند صاحبتي ناديه، وقديمه هاد الحلوه راه ماشي جديده، ولكن المذاق ديالها راه ما نقولش لكم خاصني انا كل عيد نديرها، كتجي بنينه بنينه بزاف. شوفوا كيفاش كتجي كتفرتت وكتذوب في الفم، يعني غير كتوركوا على ايماجينيفو ملي كديروها في الفم ديالكم، تخيلوا معايا راه عرفتوا غير كديروها كتذوب في الفم. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير، وما تنساونيش بلي لايك بارطاجي اي دو فوز ابوني. بسلامه.